اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. مازوت ولا essence؟ مازوت. هذه قال لكم فيها محرك N9 simple من النوع الرفيع. هاتي رقم هاتف. 0672. 0672. 82. 82. 77. 77. 00. 00. محرك ال moteur وال boîte suspension واش؟ مريقله. قال لكم ال moteur وال boîte وال suspension صلاة النبي، خيرات، اللهم صل على الحبيب. وراك تاع حبيبي، وراك فيها لقف تاع جنب هذا. فيها هنايا ال peinture. قال لكم فيها ثم ال peinture. وفيها في الليل. وفيها في الليل وفي ال capot، هذول فيها peinture. قال لكم الضرب وال accident ما فيها خير، لكم خير، صحة صحة حبيبي. قال لكم الضرب وال accident ما فيهاش. الموتور قال لكم زين زين ياسر ولا زين حويجه؟ شويه. قال لكم زين حويجه، قال لكم المهم سخانه ما يسخنش. وشنو ما يسخنش يا جماعة الخير؟ باه نعودوا متفاهمين على حكاية سخانه، سخانه مش تمشي 140 150 تقول لي ما يسخنش، لا لا. 2000، carte grise حاضره، كواعطاها مريقلين، اي هادي ساد. قال لكم تبيع وتبدل ولا تبيع برك؟ افتح، الله يفتح عليك. قال لكم نبيع ونبدل، ايه اللي مهتم بهذا الاخر افتح، الله يفتح عليك، الله يقلع الضر اللي بيك. وراه الواحد هنا. هي دحي برك ثم ودي برك، وين تلقاه سوق موطوك بعد ودي، راك في بحيرتي يا ودي، روح برك. ها قبضوا به، ها قبضوا وقتك يا قثم. هاي ايه matériel ذاك، الله يبارك. إيه. لا لا واش تنوض؟ ما عندك ما تنوض. موتور مرة قلت لي لاباس به، l'assisté فيها برات فيها ولا ما فيهاش؟ l'assisté فيها؟ ياه؟ ايه قال لكم فيها l'assisté بصح ما تخدمش. هاي راه هنايا، راه قال لكم راني في عين وسارة، راه المهم راه في ال dix-sept، عيطوا له عليها، مرحبا بكم. وقال لكم بيعوا بدل، قال لكم بيعوا بدل. اي مرحبا بكم والسلام عليكم.